شت الراجل الصالح كيما تحشم منه، احشم من ربي غير كذا اسي، احشم من ربي غير كذا. لأن الرجل الصالح احنا في عرفنا وعاداتنا وتقاليدنا نحشموا منه، يعني ما نتكلموش بين يديه، ما نشربوش قبل ما يشرب، ما نفدوش المغرف حتى في الماكله حتى يبدا هو، لا نتقدم بين يديه في الدخول، في الجلوس، في القيام، في الخروج، لا ينفض المجلس حتى يأذن. هكذا كان الناس مع مشايخهم ومع والديهم ومع جدودهم. يا حسرة يا حسرة. الجد احنا كان عندنا واحد العادات ما هيش من الاسلام، ولكن سياج نحموا بها الحياه. يقول لك ما تقابلنيش بولادك، هذيك درع للمفسده، يعني سياج. ورا راسك يا صاحبي. كيقول لك عائشه رضي الله عنها ما كانش تقلع قشها من دفنوا عمر، قبل من كان رسول ابي بكر مدفونين هذاك زوجها وذاك ابوها ميت يا صاحبي. بعض المعارك ناس ما شافوش شعرهم الا في المعارك، بعض العجائز، لا اذكر هذه المعارك كثيره في الجزائر، وين كانت نقول هذا الكلام بالك تضحك عليا، وين كانت المراه تكح في المهرزبه ما يسمعوهاش الضياف. هذا ربما وليداتنا يقول لك سي لا سيونس فيكسيون، هذه سيد الهضره، وهكذا كانوا امهاتكم كانت جداتكم كانوا هكذا.